السلام عليكم متابعينا الكرام. شخير وزير الخارجية الجزائري يدوي على الهواء مباشرة في قطر. لمعرفة التفاصيل تابعونا إلى النهاية، فأهلا بكم. لضمان مكانة للغاز الطبيعي في الأنظمة الطاقوية وتثمين قيمته في الأسواق الدولية. فمن ناحية فضيحة من العيار الثقيل لوزير خارجية النظام الجزائري الذي كان يغطي في نوم عميق خلال إلقاء تبون لكلمته أمام منتدى الدول المصدرة للغاز بقطر. وتناقل ناشطون على منصات التواصل الاجتماعي فيديو على نطاق واسع يظهر وزير الخارجية الجزائري رمضان العمامرة وهو يغطي في نوم عميق خلال إلقاء الرئيس الجزائري عبد المجيد تبون كلمته أمام منتدى الدول المصدرة للغاز بقطر. وأظهر التسجيل المصور رئيس الوزراء الجزائري وهو نائم بعمق قبل أن ينبهه أحد أفراد البعثة المرافقة للرئيس عبد المجيد، حيث أعرب الكثير من النشطاء الجزائريين عن سخطهم من المشهد الذي يجسد حالة عدم الاهتمام من قبل المسؤولين بالقضايا المصيرية التي تهم الشعوب. حيث علق أحد النشطاء على تويتر: فضيحة مدوية لرمضان العمامرة على المباشر، نوم عميق يجسد أعلى درجة من سلم الحضيض الذي وصلت إليه دبلوماسية الرداء والفشل والخسارة والكذب. وأضاف: تبون يلقي كلمة حول الغاز والعمامرة يشخر والطغمة العسكرية تنهب كل ثروات الشعب الجزائري. وتتوالى فضائح الوزير الجزائري إذ تناقل النشطاء فضيحة أخرى سبق وأن قام بها العمامرة من خلال مسح نظاراته التي يرتديها بكمامته الواقية من فيروس كورونا خلال استقباله ممثلا للجزائر أثناء افتتاح أعمال قمة الاتحاد الأوروبي والاتحاد الأفريقي ببروكسل. وعلى مواقع التواصل الاجتماعي اكتسبت واقعة نوم العمامرة اهتماما كبيرا، حيث تراوحت التعليقات بين السخرية والتهكم، حيث كتب صاحب حساب ميلور ركيك على تويتر: رمضان العمامرة فاشهدوا فاشهدوا، نمت حتى لا أكون شهيدا على ما يقوله الرئيس شنقريحة، لا يوجد إذن النوم أروع من سماع ما لا يحمد عقباه وليست إلا أكاذيب فقط. الرئيس شنقريحة يحضر نكون فائق، يغيب ويكون غير تبون، النوم أرحم مع لا بلايش رئيس جمهورية. وقال آخر: ليك العمامرة راه يشخر. وغالبا ما يتغلب النعاس على العديد من الوزراء ورؤوس الحكومات وحتى الزعماء خلال المؤتمرات الطويلة التي يقتصر فيها الحدث على سماع خطابات طويلة. وخلال القمة الهامة قالت الدول الرئيسية المصدرة للغاز إنها لا تستطيع ضمان الأسعار أو الإمدادات في حال غزو روسيا لجارتها أوكرانيا. إن قدرتنا كمجتمع دولي من منتجين ومستهلكين وهيئات تنظيم على مواجهة هذه التحديات معا تتوقف على الخيارات التي ستتخذ اليوم. إن منتدى الدول المصدرة للغاز اليوم منظمة حكومية دولية معترف بها وقادرة على جلب الانتباه للأولويات الآتية: أولا، حشد المزيد من الفاعلين المقتنعين بأهمية الغاز الطبيعي لرفع التحديات الحالية والمستقبلية من خلال انضمام دول جديدة مصدرة ومنتجة للغاز الطبيعي لتعزيز أدوارها والحفاظ على مصالحها من خلال الحوار مع الدول المستهلكة التي اعتمدت الغاز كمحرك مهم وأساسي لتقدم اقتصادها. ثانيا، البحث المشترك عن أفضل الطرق والوسائل لضمان مكانة للغاز الطبيعي في الأنظمة الطاقوية وتثمين قيمته في الأسواق الدولية. فمن ناحية هذا كل ما كان لدينا من تفاصيل تشجيعا لنا بالاستمرار معكم. الرجاء الاعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس.